Ladies and gentlemen، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين في افضل الاحوال. في هذا الفيديو سيداتي وسادتي جبت لكم اغرب القضايا اللي كاينين في العالم، ولا اغرب القضايا اللي وصلوا للمحكمه في العالم. ماشي غير قلت لكم في العالم زعما غادي نجيب لكم كل شيء. انا القضايا راني ماشي كورة، ماشي كاملين بطبيعه الحال. نعكز بزاف نعكاز. درت لكم واحد القناه جديده غادي تلقاو اللين ديالها في الوصف. هاد القناه غادي نوليو نديرو فيها الجيمنج، غادي نوليو نديرو فيها القصص. المهم قولوا لي في الكومونتير نتوما واش تبغيتوا. المهم اشتركوا فيها ويكون الخير، يكون الخير. وقبل ما نبداو الفيديو بطبيعه الحال ما تنساوش تخليو لنا معكم شي لايك، اشتركوا عندي في القناه ونبداو. من اغرب القضايا اللي جبت لكم، واحد الراجل هندي اكتشف ان المراه ديالو كتخونو مع واحد الراجل، وفاش الزوجه ديالو عرفت باللي انه عاق بها مشات هربت وتزوجت بالعشيق ديالها. وتخيلوا معايا داك الراجل باش ينتقم بالزوجه ديالو ولا بالعشيق ديال الزوجه دياله، وغير تخيلوا معايا واش دار. اللي يحسب لكم هز منجل ومشى قصدها فراكو غالطين، مشى تزوج بالزوجه ديال العشيق ديال الزوجه دياله. كما نقولوا رون القضيه. الزوجه ديالو مشات تزوجت بالعشيق ديالها، وهذا الراجل تزوج الزوجه ديال العاشق ديال الزوجه دياله، وتعادل كلا الفريقين. هنا باش تعرفوا بلي الهنود مرونين حتى في الحياه الواقعيه ديالهم، ماشي غير في الافلام. اي والله يعطينا شي موته مستوره. هذا ما غادي نقول. القضيه اللي غادي نعاودها لكم دركي شويه مقززه من واحد الناحيه. حشمت نعاود لكم. المهم غادي نعاود لكم. ديفيد نيل هو واحد المدير ديال واحد الفندق اللي الاسم ديالو هيلتون. العمر دياله 52 سنه. درك هاد ديفيد فيه الطبيعه خانزه. 30 مارس 2023 هاد ديفيد دار فيها زعما بلي انه شم ريحه الدخان ولا بحال الحريق من واحد الغرفه ديال واحد الشخص اللي الاسم ديالو بيتر. ديفيد قرر باش انه غادي يحل الباب بالبطاقه ودخل الغرفه ديال بيتر، وهذا الشيء اللي راني نعاود لكم عليه وقع مع 5 ديال الصباح. من بعد ما ديفيد فتح الباب دخل الغرفه ديال بيتر كان ناعس. داك ديفيد قصده، المهم كاع ماشي داك الشيء اللي راه في بالكم. الا راه في بالكم زعما شي نيه ماشي هذيك، ماشي شي حاجه اللي كبيره. ديفيد قصد بيتر وبقى يلحس له في الاصابع ديال رجليه. صبر ما تخرجش من الفيديو، غير صبر ما تقلعش ابوني. صبر. بيتر من بعد ما شاف داك المنظر اتصل بالشرطه، والشرطه اعتقلت ديفيد وتم الاتهام دياله باقتحام مشدد وكفاله ديال $27,000. وهاد ديفيد اصلا من قبل كان عنده سجل جنائي عليه تهمه قتل من الدرجه الثانيه سنه 1997، وزاد عليها التزوير والقياده تحت تاثير الكحول. السيد مكحلها. درك هاد ديفيد مسكين ما فهمش الكونسيبت، ما عرفش الامور كيفاش غاديه، حافظو ما فهمش. هي الفكره هي ولكن واش هي ماشي بيتر مسكين مع 5 تاع الصباح. لا هو عنده 50 عام زعما الله يبان كيبقى يشرف يعقن. في كاليفورنيا واحد الاستاذ ولا عالم ديال الفيزياء كان غادي في الطريق في السياره ديالو وهو يدير مخالفه سير. ريضوه الشرطه قالوا له السلام عليكم. وعليكم السلام. دوك الورقه تاعك نزاق معكم. هذه غير دخلتها. جا عنده الشرطي قال له راك درت مخالفه وها كيفاش خصك تخلصها. مع هذا السيد عالم ديال الفيزياء شرح لذاك الشرطي وقال له باللي انه الزاويه اللي شفتني بها راه مستحيله فيزيائيا. وتخيلوا معايا هذا العالم وصل حتى للمحكمه وكتب لهم 4 ديال الصفحات وشرح لهم فيهم باللي ان الزاويه اللي شافوا بها الشرطي راها مستحيله فيزيائيا. ونزيدكم هذا العالم ربح القضيه وما خلصش المخالفه. وتخيلوا معايا التبهديله كامله على مخالفه ديال 150 درهم. جمع في الدواسه والمحامي والروينه الكحله على مخالفه. الله ينعل دي. واحد البنت امريكيه اللي الاسم ديالها انابيل جيفرسون. تخيلوا معايا رفعت قضيه للمحكمه على والديها، طلبت تعويض ديال $2 لحقاش ورثت من الوالدين ديالها جينات قبيحه اللي خلاوها تطلق 3 ديال المرات. الرضا. واحد السيد اللي الاسم ديالو مانويل الفريدو كانت عنده واحد الرحله وهو يتمشى في المطار وهز معاه باليزه ولا صاك ديالو. جاو عنده الامن ديال المطار سولوه قالوا له واش عندك في داك الصاك. مع داك السيد بحال مريح شويه فيه روح الدعابه، داير كيف ما يعرفش وقت الضحك ووقت الصح. تخيلوا معايا باغي يضحك معاهم واش قال لهم عندي المتفجرات. تخيلوا معايا مباشره اعتقلوه الامن وامروا باخلاء المطار ووقفوا كاع الرحلات واستدعوا القوات الخاصه وفرق تفكيك المتفجرات. وتقدم للمحكمه والقضيه حكمت عليه بغرامه ماليه باش ما يعاودش مره اخرى يضحك مع الامن. انتم السيد غير شافكم كاعيين شويه زعما بغى يفوج عليكم استقتم مفولجينه. الشركه ديال ريد بول كانت دايره واحد الاعلان اللي هو مشروب الريد بول يعطيك اجنحه، ماشي اجنحه زعما عقلك بحال يفرفر، عقلك بحال ينشط يولي فيك واحد النشاط. واش المهم راك فاهمين يعني عارف زعما راني. وتخيلوا معايا ناضوا واحد المجموعه ديال الناس رفعوا بالشركه ديال ريد بول قضيه بحجه انهم شربوا المشروب ديال ريد بول وما ناضرهمش الاجنحه. وغير شوفوا بنادم كي داير. وتخيلوا معايا ربحوا القضيه والشركه عطات التعويض لكاع هذوك الناس اللي شربوا الريد بول وما ناضرهمش الاجنحه. هنا باش تعرفوا هاد الميريكانيين غير الهبل غير العقاقي. معليش ديروا لهم خاطرهم. جيفري غلاين
وبلا بلي بنادم واحد صاحبه، هذاك صاحبه. تخيلوا معايا هاد الزوج ديال الاصدقاء قرروا انهم بواحد المصطلح غادي يتعداو على الملكيه ديال واحد الشركه، يعني يديروا عمليه سرقه. مشاو باش يتجاوزوا واحد الحائط، وفي الفوق ديال الحيط كاين دوك الاسلاك الكهربائيه اللي القوه ديالهم 12000 فولت. تعرفوا واش هي 12000 فولت؟ راه ما غاديش تولي السماره ضربك الضوء، تولي السماره صرعك الضوء. ايوا تخيلوا معايا، ما تخيلوا، بقاو تخيلوا معايا، تخيلوا معايا ضربهم الضوء وكانوا غادي يموتوا. ايوا تخيلوا معايا مشاو رفعوا قضيه ضد الشركه لحقاش ديك الشركه ما دايرش واحد اللافته باللي دوك الاسلاك الكهربائيه فيهم الضوء. ونزيد نحمقكم، ربحوا القضيه وعطاتهم الشركه تعويض ديال 24 مليون دولار. ايوا ماشي الحقره هذه، ماشي التمهبيل هذا. هنا اخوتي غادي نقدروا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو. انا عارف اخوتي الفيديو جا قصير وما جاش في المستوى ديال الفيديوهات اللي كنديرهم دائما، ولكن راكم عارفين اخوتي غير باش نبقاو على واحد الروتين وصافي. المهم ما تنساوش تخليو معكم الفيديو شي لايك، اشتركوا عندي في القناه، واهم حاجه شي كومونتير. نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. نشوف